أهلا بكم أعزائي طلبة وطالبات الثانوية العامة تجريبي واللغات في حلقة جديدة بنحل فيها النموذج الاسترشادي الأول لمادة الكالكولس لسنة 2020. Number 1 بيقول if y equals sin power nx then dy by dx equals what؟ معانا ال y equals sin power nx. إيه رأيك لو أنا كتبتها كده sin x all to the power n. عايزين نجيب ال dy by dx. هنعمل ايه؟ n وبعدين sin x power n minus 1 نقصنا الباور وبعدين اجيب الديريفاتيف بتاع التريجونومتريك فانكشن. ايه الديريفاتيف بتاع الساين؟ برافو عليك، كوزاين اكس. طيب دي مش موجوده في الانسر، يبقى محتاجين نظبطها علشان نشوف انهي اجابه بتساوي الكلام ده. ادي الان، تيجي نعمل ديستريبيوت للباور، هتبقى ايه؟ هتبقى sin power n x times sin power negative 1 x times الكوزاين x. حد هنا في مشكلة عندك؟ ادي ال n. ومين sin power n x؟ دي المسألة، يبقى نكتب y. طب يعني ايه sin power negative 1؟ يعني 1 over sin، ونروح حاطين الكوزاين فوق. نقول تاني sin power negative 1 x دي نزلتها في الدينومينيتور والكوزاين x بتاعها زي ما هي. طيب ادي n وادي y، كوزاين اوفر ساين تديك ايه؟ برافو، تديني كوتان x. يعني يا مستر هنختار letter C. Number 2 بيقول if x equals 5t plus 3 y equals 16t power 2 plus 9 then the value of dy by dx at t equals 5 equals what؟ خد بالك من حاجة، عندنا الاكس فانكشن في مين؟ برافو، فانكشن في التي، 5t plus 3. يعني اقدر اجيب ايه؟ يعني اقدر اجيب dx by dt. يلا ايه الديريفاتيف بتاع 5t؟ 5. ايه الديريفاتيف بتاع 3؟ بزيرو. طيب ال y equals 16t power 2 plus 9. ايه الديريفاتيف بتاع ال y with respect to t؟ equals 32t وال9 بزيرو. هو عاوز ايه؟ هو عاوز dy by dx. يعني دي نجيبها ازاي؟ برافو، نعمل dy by dt divided dx by dt. dy by dt equals 32t و dx by dt equals كام؟ equals 5. قال لي بقى هات ال dy by dx when t equals 5. يعني نعمل ايه يا مستر؟ اشيل كل t واحط مكانها كام؟ 5. يبقى 32 times 5 over 5. هنكنسل 5 دي مع ال 5 ديت، يبقى الانسر بتاعتك يا باشمهندس 32 اللي هي letter B. Number 3 بيقول consider function y equals ax plus b. If x changes at a constant rate, does y change at a constant rate? Explain. Does y change at the same rate as x? Explain. When are the two rates equal? تعال نمسكها حتة حتة. ايه الجيفن اللي عندي؟ الجيفن اللي عندي بيقول ان y equals ax plus b. بيسأل does y change at a constant rate. تعال نجيب الديريفاتيف بتاع ال y، ما هو change يعني derivative with respect to time. يبقى dy by dt equals ال a constant dx by dt والديريفاتيف بتاع ال b لأنه constant هيكون بإيه؟ بزيرو. هو قايل إن ال x changes at a constant rate. يعني إيه؟ يعني dx by dt أهو ال dx by dt equal constant. يبقى أنا عندي dy by dt عبارة عن إيه؟ عبارة عن constant اللي هو ال a times constant. طب constant times constant يديني إيه؟ هيديني constant. يبقى أقول له yes y changes at a constant rate. الجزئية الثانية بيقول لي does y change at the same rate of x. يعني عايز يقول إيه؟ عايز يقول هل dy by dt هي equal dx by dt؟ أقول له كده، أقول له إن dy by dt doesn't equal dx by dt. طب هو قال لك explain why؟ أقول له because إن dy
by dt equals a times dx by dt. أمال إمتى يكونوا متساويين؟ هو ده السؤال أو الجزء الثالث من السؤال. إمتى يكونوا متساويين؟ أقول له كده هوت إن dy by dt will be equals dx by dt if a equals 1. ليه يا حبايبي؟ أصل لو a equals 1 يبقى a times dx by dt هتديني dx by dt، يبقى ساعتها dy by dt equals dx by dt. Number 4 بيقول if x sec z and root y equal tan z prove that إن d2y dx2 equals 2. يعني عايز يثبت إن second derivative equals كام؟ 2. واحدة واحدة كده معايا. أنا معايا إيه؟ الx equals sec z، تمام؟ والروت y بدل ما هي روت y، إيه رأيك لو أنا خليتها y؟ طب أنا أخليها إزاي y؟ هعمل باور 2 للطرفين، يبقى tan باور 2 z. عندك مشكلة بدل ما أخليها tan باور 2 z إن أنا أخليها tan z all باور 2 عشان أعمل derivative بسهولة؟ أقدر أعمل dx by dz. إيه الديريفاتيف للسك؟ برافو، sec tan. يبقى أدي sec z tan z. برضه نفس الكلام، هعمل إيه؟ dy by dz. بنعمل إيه؟ هنزل الباور وأجيب ديريفاتيف للي جوه. التان ديريفاتيف بتاعتها sec سكوير z، وأروح كاتب المسألة نقص منها 1 تبقى tan z باور 1. بنكتب tan z بس. بعد كده هقدر أقول له dy by dx دي عبارة عن dy by dz divided dx by dz. ركز معايا، هعمل فراكشن بدل ديفايد هخليها اوفر. عندك مانع؟ هكتب الدي واي باي دي زد ادي 2 سك سكوير زد تان زد، وتحت سك زد تان زد. يبقى الدي واي باي دي اكس ايكوالز مين؟ هشطب التان مع التان وواحده من الباور 2 مع واحده من تحت، فكده اتفضل لي 2 سك زد. كل دوت احنا بنجيب مين؟ بنجيب الفيرست ديريفاتيف. هو عايز مين؟ السكند ديريفاتيف. تعال نجيب السكند ديريفاتيف. دي 2y دي x2 ايكوالز، مالناش دعوه بال2. ايه الديريفاتيف بتاع السك زد؟ برافو، سك زد تان زد. وبعض الناس يسيبوا المساله على كده. ها كده صح ولا لسه ناقصه؟ الشاطر قال لي لسه ناقصه. ناقصه ايه؟ برافو، ناقصه دي زد باي دي اكس، لان انا بجيب ديريفاتيف ويز ريسبكت تو مين؟ تو اكس. هنكملها ازاي؟ ادي 2 ادي سك زد تان زد تايمز فين دي زد باي دي اكس؟ تعالى كده بص معايا فوق. انا معايا مين؟ معايا دي اكس باي دي زد. طب انا عايز الريسوبريكال بتاعها، عايز الشقلوب بتاعها. تعالى نعملها ايه؟ برافو، 1 اوفر سك زد تان زد. اللي مش شايفها اهي فوق اهي، اللي مش شايفها اهي. هنعمل ايه؟ هنكنسل السك زد مع السك زد والتان زد مع التان زد. يبقى وصلنا في الاخر ان السكند ديريفاتيف دي 2y ودي x2 ايكوالز في الاخر مين؟ 2 تايمز 1 اللي هي 2، وهو دوت الرايت هاند سايد. حد ممكن يسالني كده، طب هو في طريقه تانية للمساله ديت؟ اقول له تعالى نشوف حل تاني او طريقه تانية للمساله دي. هبتدي الحل التاني منين؟ هقول له كده ان الواي ايكوالز tan سكوير زد زي ما ابتدينا الجزء الاولاني. عايز اربط ما بين الواي والاكس علشان اجيب دي واي باي دي اكس. فاعمل ايه؟ حد شاطر قال لي ممكن يا مستر نعمل بلس 1 ماينس 1. ليه؟ برافو، اصل لو انا خدت الجزء ده على بعضه يبقى واي ايكوالز سك سكوير زد ماينس 1. طب وايه اللي حصل كده؟ ما هي لا بقت اسهل كتير. انا السك زد باكس، فاقدر اقول له كده ان الواي بقت اكس سكوير ماينس 1. دلوقتي بقى يا حبايبي اقدر اجيب الفيرست ديريفاتيف بسهوله. ادي دي واي باي دي اكس، ها يبقى 2 اكس. واقدر اجيب السكند ديريفاتيف بسهوله اللي هي سكند ديريفاتيف. ايه الديريفاتيف بتاع 2 اكس؟ 2. كده اسهل كتير، بس فيها فكره. مين بقى يجي له الفكره ديت؟ الشاطر اللماح الباشمهندس اللي قد الدنيا. السؤال اللي بعده نمبر 5 بيقول summation of 1 over factorial n from 0 to infinity equals what؟ قبل ما اخش في السؤال دوت انا عايز افتكر معاك حاجه مهمه جدا. عايز افتكر معاك ايه؟ عايز افتكر معاك اويلر نمبر.
حد فاكر الديفينيشن بتاع اويلر دوت كان ايكوالز ايه؟ برافو. الاي دي عباره عن 1 بلس 1 على فاكتوريال 1 بلس 1 على فاكتوريال 2 بلس 1 على فاكتوريال 3 كنا نفضل ماشيين لحد ما نوصل لايه؟ ل 1 اوفر فاكتوريال ايه؟ ان، او ممكن كنا نقول لحد ايه؟ لحد انفينيتي. فكان الكلام ده كنا بنبدله بسميشن 1 اوفر فاكتوريال ان من اول ان بزيرو لحد ما اوصل لايه؟ لانفينيتي. فانا عايز اقول لك ايه؟ ان الليفت هاند سايد اللي هو مديهوني ده بايه؟ يعني انا اقدر اقول له كده هو ان السم اوف 1 اوفر فاكتوريال ان فروم 0 تو انفينيتي ده عباره عن مين؟ عن ايه؟ طيب مين في المالتيبل تشويسز دول ايكوالز ايه؟ تعالى كده نبص على اول واحده. ليميت 1 بلس 1 اوفر اكس باور اكس، وهنا اكس يا حبايبي تنز تو ايه؟ تو انفينيتي. ايه ده؟ دي سهله خالص، دي كمان ايكوال ايه. طالما دي ايكوال ايه ودي ايكوال ايه يبقى هنختار مع بعض letter A. Number 6 بيقول if y equals e power x power 2 minus 2x then dy by dx equals what؟ ال y equals e power function x power 2 minus 2x يبقى dy by dx equals what؟ أول حاجة أجيب derivative للباور أدي 2x minus 2 وبعدين بنكتب الاكسبوننشال فانكشن زي ما هي e باور x باور 2 minus 2x. موجودة دي في المالتيبل تشويسز؟ موجودة، بس ايه؟ ده واخد كومن فاكتور كمان، فناخد كومن فاكتور 2 x minus 1 خدنا 2 من الاثنين و e باور x باور 2 minus 2x. شفتها ولا لسه؟ برافو عليك. letter C. Number 7 بيقول find the two equations of tangent and normal to the curve y equals x power 3 minus 18 ln x at the point lying on it and its x coordinate equals 2. ممكن بدل x coordinate فاكرين كان يقول لي ايه؟ الابسيسة equals 2 يعني الاكس coordinate. علشان اجيب الايكويشن اوف تانجنت او نورمال واحد لازم يكون معايا السلوب، يعني يكون معايا الفيرست ديريفيتيف، وتاني حاجة يكون معايا بوينت، وبعدين نكون الايكويشن. اجيب اول حاجه ايه؟ اجيب السلوب. الايكويشن بتاعتي y equals x power 3 minus 18 ln x يبقى السلوب او الواي داش او الدي واي باي دي اكس هتبقى 3x باور 2 minus 18 ايه الديريفاتيف بتاع لن x 1 على x يبقى اقدر اقول له على طول 18 over x. هو عاوز الواي داش لما الاكس بكام؟ ب 2 يعني 3 times 2 power 2 minus 18 over 2 يبقى الام 3 times 2 power 2 دي كده ب 12 و 18 divided 2 ب 9 12 minus 9 equals 3. انا كده يا شباب جبت اول حاجه السلوب. طب محتاج اجيب البوينت. طب اجيب البوينت منين؟ نعمل substitution فين؟ في الواي في الايكويشن نفسها. هيبقى 2 باور 3 اللي هي 8 minus 18 لين 2. واكبر غلطه ممكن تعملها ان انت تحولها ديسيمال وتعمل ابروكسيميشن تعك الدنيا خالص. هنسيبها كده، هنسيب البوينت x ب 2 وy ب 8 minus 18 لين ايه؟ لين 2. هنجيب ايه؟ هجيب اول حاجه الايكويشن اوف تانجنت. الايكويشن عباره عن y minus البوينت اللي هي 8 minus بقت بلس 18 لين 2 over x minus البوينت اللي هي كام؟ اللي هي 2 equals كام؟ equals السلوب. تعالى نعمل cross multiplication يبقى 3x 3 times 2 negative 6 equals y minus 8 plus 18 لين 2. تعال نحطهم كلهم في ناحية واحدة يبقى 3x minus y هنا minus 6 plus 8 تبقى plus 2 minus 18 لين 2 equals كام الكلام ده؟ بزيرو. كل دوت احنا بنجيب ايه؟ الايكويشن اوف تانجنت. تعالى بقى نجيب الايكويشن
of normal. ايه اللي هيختلف؟ الايكويشن زي ما هي اهو y minus 8 plus 18 ln 2 over x minus 2. ايه اللي هيختلف؟ السلوب. بدل ما السلوب بتاع التانجنت 3 السلوب بتاع النورمال نيجاتيف 1 over 3. بنشقلب ونغير الساين. فكده بقت 3 times y ب 3y minus 3 times 8 24 plus 3 times 18 ln 2 تبقى 54 ln 2 equals نيجاتيف x نيجاتيف في نيجاتيف بوزيتيف ايه؟ بوزيتيف 2. تعال نحطهم كلهم في ناحيه واحده. دخل x جوه بالبوزيتيف ادي الاكس، ال 3y في مكانها تبقى بلس 3y، ال 2 دي هتخش جوه بالنيجاتيف وفي نيجاتيف 24 بقت نيجاتيف 26 وديت زي ما هي تبقى 54 لن 2. كل الكلام ده equals 0. يبقى كده احنا كونا الايكويشن بتاعت التنجنت وكونا الايكويشن بتاعت النورم. سؤال نمبر 8 بيقول the figure shows a rectangle inscribed in an isosceles right triangle in which AC equals 2 length units. What is the largest area of the rectangle؟ تعالوا قبل ما نبتدي المسألة نبص على الجيومتري بتاع الفيجر دوت. أنا عندي ريكتانجل. الريكتانجل دوت لو أنا قلت مثلا إن اللينس بتاعه x والويتس بتاعه ده كل دوت y مثلا، هو قايل لي إيه تاني في الشكل دوت؟ قال لي إن دوت رايت أنجل ترينجل وفي نفس الوقت ايسوسيلس. يعني معنى كده إن الأنجل دي بكام؟ الأنجل دي 45 والأنجل دي 45. يبقى كمان الترينجل دوت ايسوسيلس ترينجل، يعني البارت دوت بإكس وزيه الناحية التانية هيكون ده إكس وهيكون ده إكس. نقول مرة كمان الكبير دوت اللي هو ABC ده رايت ايسوسيلس ترينجل، يعني البيز انجل سواء A أو C 45. يعني لو أنا مسكت الترينجل الصغير دوت هلاقي إن دوت ايسوسيلس هو كمان، فطالما اللينس هنا بإكس يبقى ده كمان بإكس. من أول A ل C هو قايل كام؟ قال إن هو كله على بعضه من أول هنا لحد هنا ب2. يبقى البارت اللي جوه دوت الحتة ديت عبارة عن إيه؟ عبارة عن 2 متشال منها يعني ماينس x وx 2x. يعني أنا أقدر أقول له let إن اللينس هيكون equals الx والويتس هيكون equals ال 2 minus 2x. يبقى أول حاجة في النوعية دي من المسائل بحاول أجيب الفاريبلز بواحد إيه؟ unknown فقط لا غير. هو بيتكلم على إيه؟ على الاريا أوف ريكتانجل. طب إيه قانون الاريا؟ الاريا عبارة عن length multiply width. يعني أقدر أقول له x times 2 minus 2x. يعني من الآخر يا شباب أقدر أقول له إن الاريا عبارة عن 2x minus 2x square. علشان بقى أجيب الماكسيموم فاليو المينيموم فاليو لازم أجيب الفيرست ديريفيتيف. تعال نجيب مع بعض ال dA باي dx يبقى 2 minus 4x وبعدين بسويها بالزيرو يبقى 2 minus 4x equals 0. يعني ال 4x equals 2 والx equal 2 divided 4 بكام؟ بهاف. لازم أتأكد إن هي إيه؟ largest area maximum value. طب بنتأكد بيها إزاي؟ بنجيب السكند ديريفيتيف ونتأكد إن هو بالنيجاتيف. تعالى كده نجيب السكند ديريفيتيف. يبقى السكند ديريفيتيف للA الديريفيتيف بتاع ال 2 بزيرو والديريفيتيف بتاع النيجاتيف 4x بكام؟ بنيجاتيف 4. النيجاتيف 4 دوت smaller than 0 يبقى أيوه هي maximum value أو largest area. طيب لما اللينس بإكس اللي هو بهاف يبقى الويتس هيبقى 2 minus 2 times half. يبقى الاريا بكام يا شباب ساعتها؟ تعالى بقى نعمل replacement. يبقى 2 times half minus 2 times half all to the power كام؟ all to the power 2. هتطلع كلها على بعض half square unit. نمبر 9 بيقول الانتجريشن بتاع 2 ln x over x dx from 1 to 2 equals what؟
ما تيجي نكتبها بشكل مختلف شويه. هنعمل ايه؟ ادي علامه الانتجريشن وده كونستنت هطلعه بره. ايه رايك لو انا كتبت 1 over x times ln x dx وادي ال1 وال2 زي ما احنا. طب ايه الفايده من ده يا مستر؟ الفايده حبيبي ان هنا دي كده تعتبر ايه؟ f dash x وهنا تعتبر ايه؟ f of x. طب لما انا بلاقي انتجريشن ل f dash x times f of x بنعمل ايه؟ بنكنسل f dash x وازود الباور هنا 1 ونعمل ديفايدد الباور الايه؟ الجديد. قصدك تقول ان الانتجريشن بتاع ديت ادي 2 هنكنسل ال1 over x ونخلي ديت ln x all to the power 2 واروح عامل ديفايدد الباور الجديد اللي هو 2 واحط حدود الانتجريشن اللي هي من 1 ل 2. ايوه انا قصدي كده بالظبط. طب يلا نعمل ريبليسمنت بقى، نعوض، ملناش دعوه بال2 خالص. ln 2 all to the power 2 divided 2 minus ln 1 all to the power 2 over 2. الكلام ده كله على بعضه يا شباب هيديني هنا ال2 وديت هتديني زي ما هي ln 2 power 2 over 2 minus ln 1 ب0 0 على 2 ب0 يبقى الجزء ده كله ايه؟ اتكنسل. طب ال2 اللي هنا طارت مع ال2 اللي هنا يبقى الفاينل انسر بتاعنا ln 2 all to the power 2 اللي هو هنختار مع بعض letter C. Number 10 بيقول let f be the function given by f of x equals 300x minus x power 3. تاني f of x equals 300x minus x power 3. هو عايز يعرف هي increasing في انهي interval. لازم نجيب ال first derivative. يعني f dash x equals 300 minus انزل الباور انقص منه 1 يبقى 3x power 2. علشان اعرف هي increasing او decreasing اروح ماسك الفيرست ديريفاتيف واسويها بالايه؟ بالزيرو. يبقى خليها كده 300 minus 3x power 2 equals 0. يبقى ال 3x power 2 انا طلعتها هي اللي بره بقت equals 300. يعني ال x power 2 equals 300 divided 3 equals 100. يبقى ال x ببوزيتيف نيجاتيف روت ال 100 اللي هو بنيجاتيف 10 او ال x ب 10. تعال نرسم النمبر لاين ونحط عليه الانترفلز. ادي النمبر لاين ونحط هنا النيجاتيف 10 ونحط هنا ال 10. تعال نعمل سبستيوت كده باي رقم ما بين النيجاتيف 10 وال 10 وليكن مثلا 0. يبقى 300 minus 3 times 0 هتبقى ب 300 يعني هتبقى بوزيتيف. تعال نمسك اي رقم اكتر من ال 10 ونعمل بيه سبستيوشن وليكن 11 12 هيبقى هتلاقي هنا بالنيجاتيف. وبرده لو انت خدت رقم اصغر من نيجاتيف 10 وعملت بيه سبستيوشن هيطلع نيجاتيف 10. يبقى ده decreasing وهنا increasing وهنا decreasing. هو بيسأل على الانترفال اللي فيها increasing يبقى من اول نيجاتيف 10 open لحد 10 open اللي هو letter B. Number 11 بيقول let f be a differentiable function defined for all real numbers x with the following properties. أول حاجة f dash x equals ax power 2 plus bx where a and b are real numbers. f dash 1 equals 6 and f double dash 1 equals 18. الانتجريشن of f of x dx equals 18 لما تبقى definite integration from 1 to 2 then find f of x. بعد كل المعلومات دي هات لي الفانكشن نفسها. نبدأ منين؟ هبتدي من أول given اللي هو f dash x. f dash x equals a x power 2 plus bx. دي المسألة. هو أول حاجة قال لي إن f dash 1 equals 6. يعني إيه؟ يعني لو أنا شلت الإكس حطيت 1 طبعا 1 باور 2 ب 1. لو أنا شلت الإكس حطيت 1 طبعا b تايمز 1 بإيه؟ ب b. equals كام كل الكلام ده؟ ب 6. كده إحنا طلعنا إيه يا شباب؟ طلعنا أول إيكويشن. خد بالك أنت معاك 2 unknowns يبقى محتاجين نطلع 2 إيكويشن.
قال لك الاف دبل داش، يبقى تعالى نجيب مع بعض الاف دبل داش بلون مختلف اهو. الاف دبل داش اكس هنعمل 2a وننقص 1 من الباور يبقى 2ax بلس b. تمام؟ بيقول لي كده ان الاف دبل داش 1 equals، تعال نشيل الاكس نحط 1 اهو، 2a times 1 ب 2a بلس b equals 18. ادي كده يا حبايبي الايكويشن نمبر 2. معايا 2 equations في 2 unknowns، ممكن اعملهم omitting بالكالكليتر مود equation 1 واطلع ال A هتطلع لك ب 12 وال B هتطلع لك بنيجاتيف 6. انت بتحب تحلها simultaneous بالستبس براحتك، المهم ال A في الاخر ب 12 وال B بنيجاتيف 6. كده بقى عندي ايه؟ كده بقى عندي f dash x equals 12 x باور 2 بدل بلس هتبقى ماينس لان البي بالنيجاتيف، نيجاتيف 6x. طيب انا معايا f داش x وعايز اجيب f of x، اروح اعمل ايه؟ اروح اعمل انتجريشن للطرفين اهو، انتجريشن للطرفين with respect to dx. طب يلا هنعمل ايه؟ ادي 12x زود الباور 1 باور 3 ونعمل ديفايدد الباور الايه؟ الجديد ماينس 6x باور 2 ونروح عاملين ديفايدد الباور الجديد، ما تنساش بلس سي. تعال نعمل سمبليفاي يبقى 4x باور 3 ماينس 3x باور 2 بلس سي. ده مين اللي احنا جبناها ديت؟ واخد لي بالك انت؟ ديت f of x. طيب في جيفن لسه ما استعملناهوش، الديفينيت انتجريشن للاف اوف اكس. طب ما تيجي نجيب ايه؟ الانتجريشن للاف اوف اكس اهو، يبقى الانتجريشن بتاع 4x باور 3 ماينس 3x باور 2 بلس سي دي اكس لما بيكون من 1 ل 2 الكلام ده كله بيكون بكام؟ ب 18. تعالى كده اهوت، يلا هنزود الباور 1 ونعمل ديفايد باور الجديد تبقى 4x باور 4 ديفايدد 4 يعني x باور 4 على طول ماينس هنزود الباور ونعمل ديفايد الباور الجديد يبقى 3x باور 3 ديفايدد 3 فبقت x باور 3. ما تنساش ان ديت هتبقى cx. الكلام ده يا باشمهندسين من 1 ل 2 equals 80. تعالى نعمل سبستيوت بال 2. 2 باور 4 16 ماينس 2 باور 3 8 بلس 2 تايمز c ب 2c ماينس، تعالى نعمل سبستيوت بال 1. 1 باور 3 1 باور 4 ماينس 1 باور 3 بلس c تايمز 1. الكلام ده حبايبي كله بكام؟ ب 80. يعني هنا بقت 2c بلس 8، ال 1 هتتكنسل مع ال 1 بقت ماينس c equals 80. 2c ماينس c ب c، ال 8 هتروح الناحية التانية هتبقى equals 10. احنا كل ده وعايزين مين؟ الاف اوف اكس. اطلع فوق للاف اوف اكس اهي الاف اوف اكس، يبقى therefore الاف اوف اكس equals 4x باور 3 minus 3x باور 2 بلس c اللي احنا جبناها ب 10. سؤال نمبر 12 من الاسئله الحلوه خالص. find integration بتاع absolute x minus 3 dx from 0 to a to 5 and write your steps. يعني مش عايزك تحلها، تطلع له فاينل انسر بالكالكوليتر. طيب اول حاجه لازم تعالى نعمل اول او افكرك ازاي نعمل redefinition للابسولوت. بص معايا كده قبل ما نحلها، انا لو انا معايا x minus 3 كنا بنحلها ازاي؟ كنت بعمل redefinition، كنت بقول له ان هي اما positive x minus 3 لما ال x greater than or equal 3 او negative x minus 3 يعني plus 3 في المنطقة اللي فيها ال x smaller than ايه؟ smaller than 3. يبقى انا هقسم الانتجريشن في المنطقة اللي اصغر من ال 3 وفي المنطقة اللي اكبر من ال 3. ازاي؟ بص معايا، ادي المسألة، ادي انتجريشن من فين؟ من 0 ل 5 x minus 3 ادي الابسولوت دي اكس. هنعمل ايه؟ هاخد الجزء اللي smaller than 3، يعني هقول له كده اهوت ان انا هعمل من اول 0 لحد 3، وساعتها اخد انهي رول؟
اللي هو نيجاتيف x بلس 3. برافو عليك دي x بلس. ابتدي بعد كده منين بقى؟ من ال 3 لحد ال 5 واخد الجزء اللي greater than ايه؟ 3 اللي هو مين؟ اللي هو x minus 3 dx. معايا؟ طيب ايه الانتجريشن بتاع دوت؟ نيجاتيف x باور 2 اوفر 2 بلس 3x. من فين لفين؟ من 0 لحد ال 3 بلس يلا معايا x باور 2 divided 2 minus 3x. من فين لفين؟ برافو من 0 ل 5 من 3 ل 5 سوري. هنعمل substitute بال 3 هتبقى نيجاتيف 9 اوفر 2 بلس 3 تايمز 3 ب 9 ماينس هنعمل substitute بالزيرو يبقى 0 بلس 0 هتبقى كلها ب 0 بلس هنعمل substitute بال 5 تبقى 25 اوفر 2 minus 3 تايمز 5 15 ونعمل substitute بال 3 تبقى 9 اوفر 2 بلس 9 ونقفل البراكتس بتاعتنا. هتطلع كلها بالكالكوليتر 13 اوفر 2. حابب تحولها لديسيمال هتبقى 6.5. سؤال نمبر 13 بيقول let f be the function given by the relation f of x equals x power 2 e kx where k is constant if the function f has a critical point at x equal 2 over 3 then k equals 1. عايز بس افكرك ان اي فانكشن ان عند الكريتيكال بوينت f dash x equal 0 يبقى انا محتاج اجيب f dash x واسويها بالزيرو واشوف القيم بتاعت x هتبقى شكلها ايه. انا معايا f of x equals x power 2 e power kx. دي product of a of two functions. طيب اجيب ازاي ال f dash x؟ 2x e power kx derivative الاولى في الثانيه بلس derivative الثانيه k e kx times الاولى x باور 2. حد هنا في مشكله؟ تعالى كده نبسطها شويه. ناخد الاكس e باور kx common factor. اتفضل ايه؟ اتفضل هنا 2 واتفضل هنا k وx. تعالى نسويها بالزيرو اهو. الكريتيكال بوينت بتبقى لما الاف داش x equal 0. يبقى maybe ان الاكس بزيرو maybe ان الاي باور k x equal 0 دي ريفيوز طبعا او ان ال 2 بلس ال kx equal 0. طب هو بيقول لي at x equal 2 over 3 هنا الاكس بزيرو خلاص ماليش دعوه بيه. هعوض بال 2 over 3 هنا يبقى 2 بلس 2 over 3k equal 0 يبقى 2 over 3k معايا وادي دي الناحيه الثانيه تروح بعكس الساين تبقى نيجاتيف 2. تعال نعمل ديفايدد 2 over 3 للطرفين يبقى ال k equals نيجاتيف 2 divided 2 over 3 هتطلع بنيجاتيف 3. يبقى هنختار letter A. Number 14 let f be the function defined by f of x equals ln x over x then the absolute maximum value of f is what. تعالى كده نبتدي f of x equals ln x over x. فاكر من شوية كده علشان نجيب الماكسيمم أو المينيمم absolute لازم نجيب الايه؟ الفيرست ديريفيتيف. يبقى f dash x equals الدينومينيتور باور 2 x باور 2 x times derivative النيومينيتور الديريفيتيف بتاع ln 1 over x minus ln x times الديريفيتيف بتاع الاكس 1 equals x مع 1 over x 1 minus ln x over x باور 2. تعالى نلت f dash x بزيرو. طالما بزيرو يبقى النيومينيتور هو اللي maybe يبقى equal 0 مستحيل الدينومينيتور. ln x equal 0 يبقى therefore ln x equals 1. أكملها ازاي دي يا شباب؟ بخلي ديت log x for base e equals 1 يبقى معنى كده ان e power 1 equals x يبقى ال x ب e.
وطالما الاكس بإي يبقى الاف اوف اكس عبارة عن لن اي، انا عملت سبستيوت شلت الاكس اوفر اي. لن اي بكام يا شباب؟ 1 اوفر اي، يبقى نختار letter B. Number 15 بيقول لي في ايه فيها the graph below is that of the function f of x equals ax power 3 plus bx power 2 plus cx plus d. ركز بقى معايا قوي، بيقول ايه بعد كده؟ where a, b, c and d are constants show that x coordinates of two marked points m و n are given by the formula x negative b positive negative root b power 2 minus 3ac over 3a. ايه الفورمولا الجديده ديت؟ ما شفناهاش قبل كده. هو عايز يثبت ان الاكس اقدر اجيبها بالعلاقه الجديده ديت. حد كده يقدر يقول لي مين ام ومين ان؟ الام والان برافو، ديت اللوكال ماكسيموم وديت اللوكال مينيموم. بجيبهم امتى؟ او دول بيبقوا امتى؟ برافو، لما f dash x equal 0. لما f dash x equal 0 يبقى انت عشان تطلع الام والان لازم تجيب الاف داش اكس وتساويها بالزيرو. امشي واحده واحده معايا. هجيب اول حاجه f داش اكس، ها 3 a x باور 2 بلس 2 bx بلس c. تاني خطوه بقول له let f داش x equal 0، يعني 3a x باور 2 بلس 2bx بلس c equal 0. ركز بقى معايا قوي في اللي انا هقوله. ايه دي؟ دي quadratic trinomial، تراينوميال من السكند ديجري. علشان احلها كان بيبقى لو دول ارقام كنت بحطها على الكالكليتر مود ايكويشن 3 واطلع الفاليوز بتاعت x1 وx2، ولو انا شاطر شويه كنا بنعمل فاكتورايزيشن. طب لو كانت مجاهيل اصلا او كانت ما بتطلعش بالفاكتورايزيشن كنا بنعملها بايه في اعدادي وثانوي، في اولى ثانوي وثانيه ثانوي؟ كنت بعملها بحاجه اسمها الجنرال فورمولا. ايه الجنرال فورمولا ده؟ تعال افكرك بيه. كان x equals، افتكر معايا كده، كان قانون نيجاتيف b بوزيتيف نيجاتيف سكوير روت b باور 2 ماينس 4ac اوفر 2a. مين ال a؟ اهي الكوفيشنت اوف x سكوير. مين ال b؟ coefficient of x. مين ال c؟ هو الابسولوت تيرم. تعالى كده نجيب ال x ونشوف ايه اللي هيحصل. يلا. نيجاتيف b يعني نيجاتيف 2b بوزيتيف نيجاتيف سكوير روت b باور 2 يعني 2b all باور 2، 2 باور 2 4 وb باور 2 b باور 2 ماينس 4 تايمز a اللي هي 3a تايمز c اللي هي هتبقى 12ac over 2 times 3a. حد هنا متابع؟ واخد لي بالك انت ان هنا في 4 وهنا 12، يعني هما الاثنين ينفع ناخد كومن فاكتور 4. طب والكومن فاكتور 4 يطلع من تحت الروت بكام؟ ب 2. يبقى انا هاخد كومن فاكتور 4 من تحت الروت واطلعه بره، فهيطلع بكام؟ ب 2. ركز معايا، بوزيتيف نيجاتيف 2 خرج من تحت الروت، فبدل ما هي 4 بقت b باور 2، وبدل ما هي 12 بقت divided 4 بقت 3ac over، مش هوزع دلوقتي عشان اشطب ال 2 دي مع اللي فوق، 2 times 3a. تعال ناخد ال 2 common factor ونشطبها مع ال 2 اللي تحت، فبقت الاكس عباره عن ايه؟ بص معايا كده، ادي نيجاتيف b بوزيتيف نيجاتيف سكوير روت، طول ده شويه، b باور 2 minus 3ac over 3a. مين دي؟ دي اكس. ايه دي؟ ما هي دي العلاقه اللي هو بيقولها. ايه ده انا وصلت للمطلب. ايه فكره المساله تاني؟ تبقى فاهم الجراف، تبقى فاهم ان ديت الماكسيمم او اللوكال ماكسيمم ودي اللوكال مينيمم، ودي بجيبها لما تبقى اف داش بزيرو. لما جبت الاف داش طلع لي كوادريتك. طب بنحل كوادريتك ازاي لو مش معايا كالكوليتر؟ بحلها بالجنرال فورمولا. مسكت الجنرال فورمولا وقعدت اعملها سمبليفاي لحد ما وصلت للفورم اللي هو عايزها. في 15b بيقول لي find the absolute extrema values of the function f where f of x equals 10x e power negative x.
and x belong to the closed interval from 0 to 4. نعمل ايه يا شباب؟ اول حاجه يا مستر نكتب f of x 10 x e power negative x، وابتدي يا مستر اجيب الفيرست ديريفاتيف. دول عباره عن 2 brackets، اعتبرهم كده يا عم 2 brackets. يبقى ديريفاتيف الاول ادي 10 تايمز السكند e power negative x بلس الفيرست زي ما هي 10 x في ديريفاتيف السكند اللي هي نيجاتيف e باور نيجاتيف x. تعالى ناخد ال 10 وال e باور نيجاتيف x كومن فاكتور. لما خدنا ال 10 وال e باور نيجاتيف x اتفضلت هنا ايه؟ 1. لما خدنا ال 10 وال e باور نيجاتيف x اتفضل ايه؟ اتفضل نيجاتيف x. بتعمل ايه بعد كده؟ بخلي f داش x equal 0. يعني عندي احتمالين، اما ال 10 e باور نيجاتيف x equal 0، اما ال 1 minus x equal 0. طبعا ده refused. يبقى هنا الاكس بكام؟ يبقى هنا الاكس ب 1. طيب علشان اجيب الاكستريما بجيب f of 0 بدايه الانترفال، شوفها بكام، واجيب f of 4 واجيب f 1 اللي احنا لسه جايبينه. لما اجيب f of 0 تعالى كده 10 times 0 times اي حاجه ب 0 خلاص. لما اجيب f of 4 بقت 10 times 4 40 e power negative 4، يعني 40 over e power 4. لما اعوض بال1 بقت 10 e power negative 1 اللي هي 10 over e. طيب فين هنا الماكسيمم او المينيمم؟ مش باينه. طيب ما تيجي نحول دول كده لديسيمال عشان اعرف اقراهم واعرف اشوفهم. ديت بالديسيمال كده هتبقى 0.73، ودي بالكالكليتر هتبقى 3.68 approximately. فين اقل قيمه؟ هي f of 0، هي ديت المينيمم ايه؟ اكستريم. فين اكبر قيمه؟ هي ديت، يبقى عند ال1 هي دي اللي ماكسيمم ايه؟ اكستريم. يبقى اكتب له كده في الاخر ان الابسولوت مينيمم فاليو equal 0 والابسولوت ماكسيمم فاليو equals 3.68، او الافضل تكتب 10 over e، دي احسن وافضل. نمبر 16 في الجزء اللي مش مقرر علينا اللي بعد 15 مارس فمش هنحلها، ونفس الكلام نمبر 17 برضو من الأجزاء اللي ملغية مش هنحلها. في نمبر 18a use integration by parts to find integration of x power 3 ln x dx. بنعملها ازاي دي يا شباب؟ بشوف مين الديفرنشابل فيها سميها z، واقول له ان ديت عباره عن ln x، والثانيه هتبقى dy اللي هي x باور 3. تعالى بجيب هنا dz اللي هو هيكون 1 over x، واجيب y اللي هو الانتجريشن بتاع دوت اللي هو هيكون x باور 4 divided 4. وبعدين بستعمل القانون اللي بيقول لي z y minus integration y dz، يعني هتبقى equals ln x dot أو times x باور 4 over 4 minus integration ل x باور 4 over 4 times 1 over x dx. تعالى نعمل simplify نظبطها عن كده، تبقى 1 over 4 x باور 4 ln x minus طير واحدة مع واحدة بقت هنا 3، وطلع ال 1 over 4 دي بره، integration ل x باور 3 dx. لسه دي محتاجة نعمل لها integration كمان، يبقى ادي 1 over 4 x باور 4 ln x minus 1 over 4 نزود الباور 1 يبقى x باور 4 over برافو over 4 plus c. يلا نلم الدنيا، تبقى equals 1 over 4 x باور 4 ln x minus 1 over 4 times 4 يبقى 1 over 16 x باور 4 plus c. حابب تسيبها كده اوكي، حابب تاخد 1 over 4 x باور 4 common factor it's up to you براحتك خالص.
طيب تعالى نبص بقى على نمبر بي. بيقول لي find integration 3x root 1 plus x باور 2 dx. انا هحل لك المساله دي بطريقتين. الطريقه الاولانيه خالص، ما تيجي كده ايه الديريفاتيف بتاع اللي جوه 2x، تعالى نطلع 3 بره خالص. حد هنا فيه مشكله؟ انا عايز ده يبقى كام؟ 2x، بس انت كده يا مستر زودت 2 يبقى هعمل ديفايدد 2، وهنا 1 بلس x باور 2، وبدل ما هي روت هسميها ايه؟ باور هاف dx. تاني انا بصيت على ديت لقيت الديريفاتيف بتاعتها 2x، خليت هنا 2x، وطالما زودت 2 تايمز يبقى نعمل 2 ديفايد. بقت دي عباره عن ايه؟ f داش x، وديت f اوف x. فبنعمل ايه؟ مالناش دعوه باللي بره خالص الانتجريشن. هزود الباور 1، هلغي الاف داش x وامسك ديت ازود الباور 1، هتبقى اوفر 3 اوفر 2 اوفر 3 اوفر 2 بلس سي. ايه اللي هيحصل؟ دي هتطير مع دي، 3 اوفر 2 هتروح مع 3 اوفر 2. اتفضل كده ايه؟ اتفضل 1 بلس x باور 2 all to the power 3 over 2 بلس سي. واحد تاني يقول لي انا اول ما بصيت عليها يعني جات لي فكره باي سبستيوشن، وريني يا مستر تحل ازاي باي سبستيوشن. اقول له حاضر، انا هقول له ليت الجزء اللي تحت الروت دوت اللي هو 1 بلس x باور 2 هسميه ده بزد. يبقى بالتالي ال 2x dx equal dz، تمام؟ او 2x equal dz by dx، وبعد كده عملت كروس مالتيبليكيشن زي ما انت متعود اعملها. فيبقى بالتالي كده هو الانتجريشن ملناش دعوه بال3 خالص، طلعها بره. ادي x وادي روت 1 بلس x باور 2 dx. الروت 1 بلس x باور 2 هعرف اعمل عنها سبستيوشن بزد، لكن هنا محتاج 2 يبقى هزود 2 واعمل ديفايدد 2، يبقى هنا 3 اوفر 2 انتجريشن الروت هخليها زد باور هاف. طب و2x دي x هتبقى دي زد. ادي 3 اوفر 2، وبعدين ازود الباور 1 واعمل ديفايدد الباور الجديد تبقى زد، زود الباور 1 بقت 3 اوفر 2، وهنا 3 اوفر 2 بلس سي. نفس ما عملنا قبل كده، 3 اوفر 2 هتروح مع 3 اوفر 2، يتفضل مين؟ زد باور 3 اوفر 2 بلس سي. شيل الزد وحط قيمتها من تاني، هتبقى الزد ديت 1 بلس x باور 2 all to the power 3 over 2 بلس سي. هي الطريقة اللي تعجبك حل بيها، المهم تحلها صح. بكده أعزائي الطلبة نكون خلصنا النموذج الاسترشادي الأول ل 2020 في الكالكولس. أتمنى إن أنت تكون استفدت، أتمنى إن أنت كنت ماسك معايا ورقة وقلم وبتحل. من فضلك لو كان في سؤال كان صعب عليك بعد ما الفيديو خلص، اتفضل حله تاني لوحدك عشان تعرف وتشوف أنت عرفته وفهمته كويس ولا لا. إلى أن ألقاكم على خير، إلى اللقاء.